Bonjour البنات، j'espère que كامل راكم بخير. انا ولينا فيديو جديد، جبت لكم حاجة سهلة وكامل تستحقوها باش تعملوها، هي un cake تقهووا به العشية و vraiment vraiment très très facile. البنات الصغار يقدروا يخدموا. نحتاجو كلشي نميكسيوه هنا، يعني ما فيش شي حاجة معقدة بزاف. نبديو les ingrédients على بركة الله. عندنا ثلاثة بيضات يكونوا على حرارة الغرفة، وعندنا ليمه ليمه كيما هكذا نطحنوها، هذا هو السر تاع هاد الكيك باش يجينا بنين. وعندنا كاس زيت وكاس سكر، وعندنا زوج paquets تاع la levure chimique، وعندنا la vanille والخل، نعملو معلقه كبيرة خل و la farine باش نلمو العجين الكيك تاعنا. نبديو بالبيض. الا خاطركم كاش وصفه ولا كاش حاجة نطيبوها لكم، غير كتبوا لي في les commentaires، ان شاء الله نلبي لكم الطلب تاعكم. راني عملت الكاس السكر، دروك نزيد الكاس تاع الزيت، الليمه تاعنا والخل، نعبروه بمعلقه كبيرة كيما هكذا. هذا مو تاع الملح. نجيو وكاس تاع الحليب، هذا نسيناه ما ذكراتش ام عماد، انا ما تحصلوش فيا، هي وجدت لي les ingrédients. دابا نمشي نحط ال paquet تاع la vanille، les deux paquets de la levure chimique. ساهل هاد الكيك، ساهل بزاف، وان شاء الله باذن الله 100% يجيكم ناجح. ودروك ميكسيوهم معاهم. هسه نحكي لكم على البنات ريحه تاع الليم راها تعشى صابكم معانا، كان كاينه l'option تانيك الريحة توصلكم. ها هو هذا الخليط تاعنا راه متجانس، نشوفوا. واش يتخلط دروك نعبروا لكم شحال دخلت لي. نزيد الزاوج، بدي نخلط غير بزوج كيسان تاع فارينه ونشوف. هي normalement يدخل فيها زوج كيسان ونص، بصح كيما قلت لكم على حساب النوعية تاع الفارينه تاعكم. راه خفيف بزاف. يعني زدت النص. هذا القوام تحسنا بخاصة القوام اللي انا حابينه. ثم دخلت لي زوج كيسان ونص البنات، كاس تاع لاتاي كبير. Voilà. ما شاء الله تغوي. دروك بقى le moule تاعي، نعملو شوية زيت، نزيدو شوية فارينه. Déjà ماما عملتها لكم، تسمع تعمدوها البنات، شوفوا كيفاش. ثم تخلطوا الزيت مع الفارينه تولي لكم une crème، وبهذيك la crème تدهنوا le moule تاعكم، c'est plus facile efficace. نبديو نحطوا الكيك تاعنا في ال moule تاعنا. شوفوا القوام، ونحطوها في الفرن تاعنا على درجه الحرارة 180 درجه حتى شعل من التحت، كي تطلع عاد شعل من الفوق. وحنا عندنا تقديم من الفوق ومن التحت، سما نقديوها تقعد presque نص ساعة على حسب ما تحمر لكم. ها هادي البنات من بعد ما خرجناها من الفوق، اللون الذهبي طلعت ما شاء الله. شوفوا كي راها هشيشه ما شاء الله. البنات هذيك la crème اللي عملناها ودهنا بها ال moule. تشوفوا البنات ال moule دروك كيساعدنا كي نحيو الكيكه، تشوفوا تخرج facilement. نبدي نقلبو هذا ساعدكم بزاف. ودوك نفوتو طريقه التزيين. راني قلبتها. طريقه التزيين اختياري، حنا tant que عملناها ب le goût تاع ال citron. انا طريقه تاع التزيين اللي حابة نعملها مش نعملها بالنص، النص نعملو بالمعجون والاو والنص الاخر نعملو بال sucre glace. دوك نوري لكم. وتبقى اختياري bien sûr، الوحدة كيش تحب تزين، يعني على حساب ما عندك les ingrédients في الدار تحب تعملها غير sucre glace. دروك نعمل شوية او طريقه ثانية باش نعملو sucre glace كما قلت لكم. وهنا البنات نكون وصلنا لنهاية الفيديو. J'espère que هاد la vidéo تكون نالت اعجابكم ورضاكم، وكنا خفاف ظراف عليكم. وكتبوا لي في les commentaires اذا la recette عجبتكم. و merci beaucoup على كامل les commentaires تاعكم اللي شكرتوني، ça fait vraiment plaisir نقرا هذاك les commentaires، نحس بلي عندي ناس يحبوني. ما شاء الله عليكم. راكم تشوفوا راني نقصها وهي سخونة وما صرالها والو، بس ما شاء الله. J'espère que تكون نالت اعجابكم ورضاكم. ما تنساوش تدعمونا ب les commentaires وب les j'aime، ومرحبا بكم على خير. نتلاقاو فيديو تاني.